بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته متصدعا من خشية الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. لا سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو.
الله ما شاء الله الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المتكبر هو سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق المصفر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات يسبح له ما في السماوات والأرض هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله